بتعرف شو يعني وزير الثقافة اليوم يكون هذا الولد اللي كان بيشتغل مع القطريين بالجزيرة؟ بتعرف قديش لعنة انه انا رايح مثلا شي 20 حدا من عيلتي، انا كل سوريا عيلتي، بس عم بحكي عن عيلتي القريبة لانه كل سوريا عنده حالات شبيهة. بتعرف شو يعني انه هذا الولد مواليد 87؟ 87. يعني عمره 21 سنة وقت بلشت الثورة. بتعرف شو يعني انه انت صاروا مستلمين البلد ناس اصغر منك ب 15 سنة، انت خسران كل حياتك، كل روحك، خسران عيلتك، خسران من شعبك 600 ألف بني آدم، مشان يجي عالم هذا فارضهم عزمي بشارة على الحكومة السورية. استوعب انت؟ ليش مو جمال سليمان؟ مع خلافاتي المهولة مع جمال، ليش مو رياض نعسان آغا؟ لك ليش مو رياض حجاب؟ لأنه هدول جايين ليروحوا. ليش النخب عم بتشرعنهم؟ لأنه إلها مصالح مؤقتة.